سلام العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ اش تعودوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا la vidéo في احسن الاحوال وفي ظروف جيدة ان شاء الله. انا اليوم فرحانة بزاف بزاف، الخويا علي والاخت وصال، ال youtubeurs المعروفين بزاف بالشعبيه ديالهم وبالروح القتالية ديالهم. اليوم ارزقهم الله بعد مده طويلة وهما كيتسناو في هذا المولود. اليوم كيف كتلاحظوا رزقهم الله بهذا المولود. كيف كتشوفوا الاخ علي يعني بكى بالفرحه، بكى مسكين، والكلمات خانوه الكلمات باش يعبر على الفرحة ديالته. الاخت وصال كذلك يعني تمحنات مسكينه بزاف في الولادة، ولكن الحمد لله ان ربي جا من جهتها ونجاها ونجا الابن ديالهم، والله يتربى في عزهم ان شاء الله. وكيف كتلاحظوا الاخ علي يعني قدم واحد الهدية ثمينة للمراة ديالته اللي هي بصح كتستاهل اكثر من الالماس، يعني راه عانات معاه بزاف وفي هذيك الظروف ديال الجبال وفي ظروف قاسية كيف كنا كنلاحظوا وكنا كنشاهدوا. انا من المحبين ديالهم حيت كنت متبعاهم من يلاه بداو la chaîne ديالهم، وانا متبعاهم وكيعجبوني بزاف بالعفويه ديالهم، بالصراحه ديالتهم، بالطيبوبه ديالتهم. وامنيتي شي نهار انني نتلاقى معاهم، وحق الله امنيتي انني نتلاقى معاهم شي نهار ونجلس معاهم هكا. وبغيت نبارك لهم من هذا الفيديو، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة هاد الولياد، والله يكونوا من الذرية الصالحة وتشوفوه وتربيوه كيف ما بغيتوا يا ربي، والله يرزقكم ان شاء الله اولاد اخرين وبنيات اخرين ان شاء الله، والله يخلي لكم بنياتكم، والله يرزق كل وحده محرومة، الله يرزقها الوليدات ان شاء الله، والله يرزق كل وحده يا ربي انها كتطلب باش يكونوا عندها وليدات، الله يرزقها الوليدات يا ربي والبنيات والذرية الصالحة ان شاء الله. حيت احساس زوين بانك تشد وليدك هكا بين يديك ولا بنيتك، احساس رائع، وكل ام كتمنى هذا الاحساس، وحتى كل اب انه كيتسنى هذا الاحساس انه يكون عنده وليه صديق ديالو ولا بنيه صديقه ديالته فيها، يعني الوليدات راه هما كلشي في الحياة. والله يرزق كل وحده بالذريه الصالحة. ومرة اخرى الف مبروك لك الاخت وصال والاخ علي، ومبروك لكم، ومبروك للحاجة والحاج، ومبروك لجميع المتتبعين اللي كيبغيوكم. الله يخطيكم والله يفرحكم بوليدكم وتشوفوه كيف كتمناو ان شاء الله. احنا والله الا فرحنا لكم من القلب وما كرهناش نكونوا معاكم، mais الغالب الله. مهم الله يفرحكم والله يحفظ لكم وليداتكم ووليداتنا وليدات المسلمين كافة اجمعين. وما تنساوش لعجبكم la vidéo تشتركوا في القناة باش توصلوا بكل جديد، وشكرا لكم بزاف. لا يخطيكم عليا.